نراجع شوية أيثماثنا ما يميج الموضوع مهم سوات تصيثما سويثما ميتوازين تنباه لا نش ثلاثة ومات عيسى لا ربعة ذنيثماثن غير تقل المباشرات ميزيت وان تنباه أيثمات سويثما الشيوخ من البلاط نيغ إفسن إزيران محمد ستة ذا في أوروبا ليش نسنا أيثمات سويثما أيثماثن غذية الريف كانت تاع المطالب نسان تمسرايين اتفيثن محمد السادس يويثن غير حبس يعد 20 سنة نحبس وإلى آخره يثمت سويثما ولكن تيني رنشي ذانيتين نتعانى يثما نظاما محمد ستة يسي تاخان غذانيتين سالمساجد أئمة الكفر إتكذانيتين تسمى إتكذا رفقويات مشان نفان ذي المخابرات هادوش غير الإشارة ذانيتين يثما سويثما هي الطاس نيثماثنا سويثما ذانيتي وتجي تحارب المساجد ربدا قاخت لانش ثلاثة ومات عيسى وتجي تحارب الإسلام العكس يثما سويثما نشي نتأمان الشبع ذا أمان غسل الإسلام ولك تيني وتجيبو الإسلام ني أبو شيمة الفيزازي نيغ الشيوخ البلاط إزنوزان كلام الله يثما سويثما مش نقال شي لا ونوجبو الإسلام الإسلام ني محمد السادس وتجبو ذوني ذي الإسلام يثمات سويثما وإنما وني استحمارا زيس الشعب نيغ زنوزان أوار ناربي باش أذيريثين نيثني مليح أزيس استحمان الشعب العكس يثمات سويثما نشي نوس دانيتا أنحرر المساجد النظ يخسريس نتغيرين كلمة الله ذي الممارسة العبادة وتجبو نتحارب المساجد يثمات سويثما العكس نتحارب ذايس الدقا المخابرات إدي تخاصيها محمد السادس باش استعمار ذانيتا نيغ أتشكمن نيغ أذاو المعلومات زي المهاجرين أيثمات سويثما من بقى غوار وانيتين ثم تعيسى السور ديال الناض خل المسألة يثينيتين أو دير قد غادي نيجن دوكومنتير نيغيج الوثائق ثقيث الدولة فبلجيكشت خل مساجد إينا ذي الدور نصنت ذانيتين ذي أوروبا ذا الدوكومنتير ني الوثائق ني قد غارية في تسعذيغ أيث مثلا غواثي زرين أفضل نهارا أيث مثلا غني في زرين يمكن واسفه من شاء أفيد نشرح شوي ما أكثر باش تسمى يثما تسويثما قامي تغنظو من القار قاو دقة نهارا يتفض ومش القار بدا نشا بعدا قديني ذي المباشرات قاودي أور نرحق نغرحق تاذ الوقت النس إغا ينتصان خفضول ما يثمت سويثما وسبحان الله إذ ناض إفض ديجن دوكومنتير نيغ ديجن الوثائقي في كيث بلجيك تبعيث زي 2016 لحد الآن دانيتنا يثمت سويثما الدولة الأوروبية نيغ الصحافة الأجنبية الأوروبية وزمات توش نخبورات وتجيبو ذيني ما يمي مارثوش شن نخبورات ذيسن المغالطات نيغ ذي خارقا يبوذا الصحيفة ني أتوتابع قضائيا أسبل عن الصحيفة ني يعني ذاني تنايا يثما الصحافة في أوروبا وشت مستقلة الدولة مستقلة كلشي ذا مرة الصفر نشان خبار وإنما جنس التحاليل غاسن المحلل الإنسان توين المعلومات ذيني وذاني سنيتش المعلومات أرحمه في المنايني غاسن الدلائل كان الصفغن منايني غا الشعب أيثما تسويثما مش تلقى يظناض بلجيك فيديو نقاط غاري ذانيتين مش تغان قاري يثما تسويثما قاودي محمد السادس يسكت دانيتا استعمار ذانيتين خل مساجد يثما تسويثما ذانيتا المساجد مش غتسنصم ذا الأوديو يا وانيتين ذي الوثائق وانيتين يدغن السعداء ذي النير فقير يقار يجن يوش الشهادة النس يقيم انونيم وديت بين شا يقارش ودير يتسقسيان غرفقي يقارش ماقش اك محمد السادس نيغ ضد محمد السادس ماني تزد غض وشيران وزيدو زيدو زيد يثمت سويثما باش اخانا تجسد نشينا يثمت سويثما مرة قادم سرمذن انت من تسور نرحق ما يمي ذين غ النفاق
قال المساجد فينا ما رانشي نتامن زي الاسلام خصها تنحرر يا ربي العالمين إناش خصها تنصال كلمة الحق ما راه زريد شان الظلم خصها تنهي التنكار يعني كما تروح غير المسجد النير توالي دير نيج الامام ذو البلاط تسمى يطبال النظام علوي يتزشاش خاش وذي نقابو كلمة الحق ويتمارس العبادة مالاش كتسمانا النير يعني صلاتك باطلة يعني رشك تشعشل ذي النفاق النير نيغ ذي الممارسات النير إذن توقعان من طرف الشيوخان البلاط أيثما السويثما تاف نشاش نشين دي الجريمة نشاش وتجو تغيكسن مالا نحرر نشي المساجد لنا يخص ليس المارس العبادة لنا مشينا الله تعالى يعني نشاش دي الجريمة تسمى ذمانيا ذوذ الموضوع باش ونتعطاشا يثما تسويثما انا عزم الواتساب اتسعديغ الاوديو ني ما يمير جدو مني غشي نكورس نتق في الشوا غارب الوقت ذي النية يثما نغني ادقن المباشر وضع بغا 10:30 نشي نحترم كوري الجني قارا وار نرحق واخا ذي النية يثما تختلف كيسن ولكن بعدا تقن المجهودات نسن سفارقن ذي النية 4 من المواضيع تقن المجهودات واخا هو نتفق شادي الطاس المسائل ولكن ذي المسائل تصبحاني تو انت المعلومات غمشي كوار النظام خذ الممارسات نسل ذي الجانب ونيتا يشكر لهم تسمى يعني بعدا تقنيج المجهود المشكله اني شي قان ندفع خناصار ندفع خريف نطيا 4 سنين اقدين ذي التخوين يتعوض الديسكوني وقت مرة ذي جنحاج غاد التخوين قاينا وين قاينا ثين وذي النبوش المشروع اللي شان حاجت ازاي ينفع اعرف الناس دفع خبو نصار واه قيا كيدش ولكن وشاد الملموس السود شان تقرير التعذيب النية كيني بونصار المنظمات الحقوقية تقيد شان الوقفاني شان المسيلة خشان حاجت خوما ثنغناصار قد دفعت خناصار تما ذمانايا وتيفخشا ذي منايا يثما مش نقار وخا يثما نغنيق ودابي غاسنا 10:30 اتقل المباشر مشينا نحاول ما امكن نكمل قبل 10:30 واخا نختلف كيسنا مش يثما ولكن بعدا كيج الجانب بعدا المجهودات نسن توجين المعلومات يعني ذمانايا يثما يعني يثما سويثما غادي سامحهم اجنت مينوت هذا متسعدير فيديو يوانيتين هاد السعذير دوكومنتار وانيتين باش تسمى يثما تسوثما قاخمي دنت كان قاروم قاو دي المساجد هنا استعماري فنت وعلاوي باش هذه السيطة داخل المهاجرين قد 4 سنين شي نقام انايا نقاري دي الوقفات ندي المباشرات ندي الندوات ذي عدات في مسرعين شي نسوار شيوخ البلد قوة جين السوار وها يا يثمسو ثمان تزدن السور وها باش اني من ويتجين لا قنشي مرو غانغ المعلومات وغانغ الملموس وغانخ مسراينا يا يثما وزمات كان السور ذانيتي لا نشرو مثلا عيسى ذانيتا ذي المسؤولية طام قرنت يا يثما ذانيتي انت مصوى ذاك ياويا نازو نحارب الظلم مشتينا الله تعالى يا يثما تسويثما نازو ننصار كلمة الحق مشينا يا ربي العالمين ذينا الطاسنا يثمثنا قانا شاتو متكاريب قاما يمي قاما انايا خطار دقات مسرايين وينات قش مليح قش دي هولندا تعيش تشي تسويد استدعى نشطبو بينش والى اخره غاس نمشي يثماثن غير ينا وهذا سنتيني وخر ذرخو ربي العالمين وخا كان مليح ولكن ونجيبو مليح ديج الجانب الممارسات يتقنينا وميقاني علويا ربي العالمين يدناش نصار كلمته حق مرة زريد المنكر نها خاصة يثما تسويثما قمر ونقي المسائل ثينا ما يمين تزجا ما يمين تزما ما يمين يعني نتنافق يثما قد تسجن روك راح نكمل مش روح الانبياء الجدود النغض الرسول اني مره روح ندولك تايني جين نصانا ور نرحق نصان كلمه تما نصح يثما تسويثما يعني شو خاقي مليح يثما ما يعنيش تما هو ذا المبدا النغ ذمانا يخصنا ديال مرقار قاف جدا مسر منيشان
اتحرض المساجد مرات تولي قاديس قام دي سوار تما وديس نصامبو كلمات الحق يا ثمات سويتنا. ولهذا يا ثمات السعدي غير خو فيديو يا وانيتا هذا في السعدي باش تسنم ميتو غادو نبدا نقرا يا ثما خشويوخا البلاط نيغ الاستعمارية محمد علاوي خل المساجد ذا في اوروبا. ايثما تسويثما تسعدو فيديو ني هذا عزم غي واتساب باش نكمل ايثما تسويثما انجي ثما نغني هاد السيود نعاود ندير نيثني الفكرة نسن. Wat met Marokko? Dat land verspreidt een gematigde islam waar veel gelovigen zich in kunnen vinden. We voeren gesprekken met een 20-tal mensen uit de Marokkaanse gemeenschap. Meestal wat jonger, hoger opgeleid, geëngageerd in de samenleving, ondernemers. En in deze groep stoten we op een breed ongenoegen over beïnvloeding. De Marokkaanse ambassade gebruikt de moskee als een bron van informatie om te weten wie past in het blaadje, wie niet. Mensen die door de Marokkaanse overheid aangeduid zijn, maken lijst van goede en van slechte Marokkanen en wie niet. ذانيتا من يقار ونيتا يقيم انونيم اناش ويناث المساجد استخدامت ذانيتا باش تجمعن المعلومات يقاري في دوانيتا. المهم نكمل واش تفضلوا نتشارح. Niemand durft herkenbaar te praten. Velen vechten met dubbele gevoelens. Ze houden van Marokko, maar er is ook angst. Er is sprake van druk, intimidaties zelfs. Geen religieuze druk, wel politieke druk via de moskeeën. 5 mensen zeggen dat ze zich al hebben moeten verantwoorden. De enige zorg van Marokko is eigenlijk om de Belgische Marokkaans te houden. Ik ben ook opgeroepen bij de ambassadeur. Ik had iets gezegd over democratische islam en de ambassadeur vroeg of ik tegen de koning was. Wij hebben u nodig tegen mij. Wij moeten de Marokkanen sterker maken. Ik heb zelf ook al uitleg moeten geven op de ambassade. Ze vroegen tegen mij of ik tegen de koning was. En ik voelde me heel oncomfortabel. Verhalen van druk. Islamoloog Michael Privot bevestigt dat beeld. Il faut savoir qu'il n'y a pas une mosquée marocaine en Belgique qui n'a pas son informateur ou ses informateurs pour rapporter ce que l'imam a dit, ce que les gens du conseil d'administration ont dit, ce que les croyants qui viennent tout simplement ont pu dire, etc. Tout ça c'est bien noté, d'accord? Marokko zou hier heikele binnenlandse politieke onderwerpen bewaken, zoals de positie van de koning. En de westelijke Sahara. Marokko maakt aanspraak op een deel van de westelijke Sahara en dat is omstreden. Wij moeten toch wel echt opletten wat wij zeggen rond bijvoorbeeld de westelijke Sahara. We zijn toch wel kwetsbaar. We hebben een dubbele nationaliteit. Mijn familie woont bijvoorbeeld nog ginder. En ik kan echt wel zeggen dat ik soms toch wel bang ben. Ik heb al wel eens last gehad aan de grens toen ik terugkeerde naar Marokko. Wel, er is een probleem met de dubbele nationaliteit, want Marokkanen blijven beschouwen als een Marokkaan. En het geeft hen ook wel controle over de gemeenschap. Als je dan terugkeert naar Marokko en dan kan je de rekening gepresenteerd krijgen. Ça permet au Maroc de garder un contrôle encore très large sur sa diaspora. Et donc pour eux, le but étant pas, c'est pas le bien-être des Marocains de personnes d'origine marocaine qui vivent en Belgique. Hein. Ça c'est pas leur souci. Le souci c'est de continuer à garder le contrôle pour continuer à assurer les flux financiers. En moyenne, on est entre 10 et 13% du PIB marocain qui dépend de l'argent et des investissements des Marocains résidant à l'étranger. We horen namen van VZW's, federaties en zelfs politici die druk zouden uitoefenen. We vragen interviews, maar dat wordt elke keer genegeerd. We kunnen 1 voorzitter van een lokale moskeekoepel spreken. Hij stuurde met die koepel een bericht rond over de westelijke Sahara, waarin de koning en het Marokkaanse leger worden bewierookt. De westelijke Sahara is een Marokkaanse kwestie. En als Marokkaan, als een vereniging, ben ik vrij om te reageren hoe ik dat wil. Voor de rest eigenlijk, wij doen niet mee aan politiek. En wij hoeven geen politiek vanuit Marokko naar hier te exporteren. Maar dat doet u nu toch? Niet genoeg van wat er allemaal hier plaatsvindt. We hebben daar genoeg van. Ja, maar dat doet u toch met zo'n berichten? U importeert toch de politiek van het westelijke Sahara-probleem naar hier? Dat is niet waar. Maar als wij dan mensen horen die zeggen dat ze al uitleg zijn moeten gaan geven bij de ambassade, dat ze opgeroepen zijn, liegen die dan? Liegen. Dat zijn de grote leugenaars. Ik weet het zeker. Dat zijn zware woorden. Dat zijn leugens.
De Marokkaanse ambassadeur wil liever niet voor de camera reageren, maar hij geeft wel volgende reactie. Marokko heeft geen verborgen agenda rond de Marokkaanse gemeenschap in België. Marokko wil de integratie intensief begeleiden en de keuze van mensen respecteren. Op vele domeinen hebben we een uitstekende samenwerking met de Belgische autoriteiten. Er zijn de getuigenissen en vele specialisten zijn het eens. Er is buitenlandse invloed via de moskeeën. Eigenlijk willen ze dat iedereen mainstream blijft. Dissidentie wordt niet getolereerd. Een staat, zeker een autoritaire staat, probeert zijn onderdanen te controleren. صورم فيديو يوانيتين ثقيثيد بلجيك يظن باش خدم الناس ثقيثيد القناة قناة في ار تي معروفة ذي بلجيك القناة رسمية تصنف الناس ماري بلجيكي ومنايا عدد النط دير خبانسن غا 7 يتقل الخباني صنف الناس ماري منايا من دي قاضون دنق الخلاصة منايا يثمات سويثما اي يثمات نغني تيقا ندير رفقويات نرمخزن ذانيتا قال اغلبيه او من ذانيتا 98 ديمية نرفقويات اني يتجان ذي المساجد ذي اوروبا اني مار النفاذ ذي الجلباب المخابرات يثمات سويثما من دي قارو حنجاره وانيتي إناش يسان غدي يجن وينات تسنى نغد وينات يجن السيد تيلي يجن الجمعية يجن المسجد يوقا ديبان إناش تستشنا نغد باش ننصار أنا نقل خطبة الملك باللي أنا أني قا الصحر مغرابوش أني قا أنئيذ العسكان مغرابي أنت يرفض منايا ومن قادني تواني تنساح الجارة وانيتين تمقى 20 يوذان يوشين أول نسن الناس نشين نهارا نحصر كينا إناش ما يمي إناش نتا رمخزن يسيطا ذاني تا تدخل المساجد ما يمي باش غادي يسيطاخ المهاجرين إناش تا الطريقة إغاصن إزيطفن إمهاجان إناش ذاني تا ذا 4 الفقويات خميت راحت رسالة الجمعة يتسقساثن ما كني ضد الملك ما كني واكل الملك ذني 4 ذني وذا المرات شكان دايسان راح نغاس نسورنا كيسان ويش يرانشك اسم النش العائلي النش ولا الى اخره يعني ذانيتين يثما ذانيتين المساجد النغروح انت يثما مروان كار نهارا نبد المساجد النغروح انت روح انت ولكن تاني يثما سويثماش من قاغر بدا قايا ودي اديا سيج النهار اور نحقا ذي سننتصا يودر وقت الني هادشي اللي يتموت المساجد العكس نشكايا مسرم الزو غاد نحارب ديال المساجد زي النظاميه علوي ميمي وضات مع راس نبو الديانه وضات مع راس نبو العباده تقل خانق التجسس بقى قاثين عاشين خصها تسكن غا المغرب امشي كاع السفاح نهار ذي الخطاب النص الخطاب قال الاغلبيه نايت مثلا في مثلا زرين الخطاب النين السفاح يذكر ذايس الجاليه نشيني مهاجر اي نش العمله الصعبه سوا ندخل العمله الصعبه اي يعني يثمت سويثمان شي ذاني تيريفين ذا اوروبا غنغي جنس نحضام قران سيمين زي اخان خصيطان ذاني تاتيت سدين النيل المزيف وتجي الدين الاسلام والدين دين ابو شيماء الدين الفزازين الدين علويين ونوجبوا ذي الاسلام يثما الا الشين ذوينات التفوناس تيخص الزين غزيان يخص الاورو ديال العمله الصعبه يخص تقيم هكا ذيني باش تنتكسي غا بنما باش هذا حد الزيس نتسغن القصوره ثنيا باش الزيس نتعيشن اكران غيثما باش عرف انه الزيس يعيش يريفين كاد ديال 2016 كاد طان حق نسزي الثروات كاد السفاح علوي يويثن غير حبس يعد بيثن يقص على مكروينات 20 سنه نحبس ولهذا الشيء ذاني تاذي اوروبيه يثما تسويثما غنغي جنرسنا حضن قران باش النار اللي اعتباري يخفنا هيا يثما تسويثما قا يا ربي العالمين من انت من زي ربي العالمين زي الاسلام الحقيقي قيقارش انصار كلمه الحق مرض زري الظلم انها خاصه يثما تسويثما
رخون الشينا نزار وانيتي تقذان الظلم. ها الدليل، ها قوم الدليل يثما سويثما باللي تقال المساجد ذي النفاس محمد السادس إتاويا نغذار في قويات د المخابرات هي يثما سويثما قنت نهار يقض الخطاب إنك إذا نشين إذا إمهاجر إناش عافاكم قد تاوين العملة الصعبة قاكنيو تساهم الاقتصاد باش هذي قاعد المغرب نشين ونزري لها الاقتصاد ونزري راه المغرب يتقدم ونزري شن حاجة هيا يثما يعني هيا يثما تسوي ثما نشين تساهم ذي الفساد نشين كإمهاجر خميدا سنتكثير عاشين ندير بنكاوات نسهكوا ياس نصل أورو يسفى حوانيتا نتساهم ذي الجريمة ونتساهم ذي الجريمة معليك نشين توارثين عاشين هياثينا تعاون تزاي سي بوبريثين تقل مشاريع تقل خذايم تقل سبيطارات اسنيني معليش سني الطما في النار انسى هو العملة الصعبة انساس الفلوس ديال البنوك ولك تاني لا اين الصغن القصورات الصغن غاروبات الصغن تسمى تبرع النثني واها ونزري بونامو يعني مي خص هذا ومين يغذيني تينا يثما يا ربي العالمين واش نيبو شاش دير منكر نشي نتساهم دير منكر يا يثما خميذا سنتيشتين عاشين نغذي العملة الصعبة ولك تايني نهارا يخصن فاقا يثما خزامي تقا اوروبا خد مساجدنا المساجد نغذي عنت انت يا يثما اضي عنا نغ الاسلام اضيع عن طاون السكنت نغا سوريا غا العراق هذا حظ نغ الابريه صدقوز ناس نرعقر تيراناس نخرعقر واش ذاني توجبوا ذا الحق نغنسيو الخمانه يا صفاقا يا يثما صفاقا يا ويا واش ربي العالمين النشين انصار منكر واش ربي العالمين الناش روح ساهم ذي من تقني المجرمين يا يثما سويثما لا ربي العالمين وين نشان انا يا يثما سويثما ولهذا نش من قاب نهارا غنغي جنسنا باش تسمى يريفيني تجان ضي اوروبا المهاجرين اللي ختك الويلات هاي كار بنادم كوبرينها زكوامي غيصبح الحال راه عشين تيخدم هادي شرش عامي كمليار وشي حاجه نيذ وينات باش هذه هو غاث الناس باش سنين هذه جد خزان سمالا قاره اشيني ازيج دين امك سير دين امك برك دين امك ذوينات هي ثما تسوي ثما انقبر نشي نزيد الدجا لا عماس وني قبل كلمات الحق يا يثما سويثما عماس هذه هذا زمانية عماس ابدا يا يثما قد تسجن وقت راح نكمل ولكن تاني من غنجي ثاون غا يثما سويثما ونرقي نشنتيش غنغي جنرسنا حظا قران انس بدنق المقاطعة البنوك يا ونيتا عاد نسبين القيمة نغنشين عاد نسبين باللي غنغي جنرسناح باش انفرض الوجود نغيث ما سويثما باش خميس غادي يلقاو الدقات ذيني الدراري في ظلما وعدوانا كنشين وذا يعجب شبانيني وثن قابوس وقمو يخصهم ضغط ماشي كاع الضغوطات تاعنا اسنقض على العمله الصعبه نيث ما سويثما كنمثل ثانيتين نسد انا نصار كلمات الحق يث ما سويثما باش واخا متعطى باش هاد الجيت مثلا غنغني راني ثني اتاف غاصن اللايف نسن اثيد السعدان لعل وعسى كيس نستافد شويه يثما تسويثما هذا هو مازم غير خوق الواتساب ونتعطاش هذه اللايف نهار يثما اي تقصر حار يثما تقصر حار والله الا تقصر حار ازكوامي دكار اويد الاورو اويد ثين اويد الا يثما وجبو يمو هاي خصنا نفرض الوجود لنا غنفرض الوجود لنا غا يثما تسويثما ربي العالمين وجبو ثمانية ينا غنشي نزرر منكر غنحارب المنكر ني مش انا يثما غا تعيش ضي اوروبا بلا حوالك تايني لا منين يا ربي العالمين من ينا الواتساب